من الفروقات الرئيسية بين البنوك الإسلامية والتقليدية وجود جهاز خاص للرقابة الشرعية في البنك الإسلامي، وهذا الجهاز وظيفته تكون فحص مدى التزام البنك بأحكام الشريعة في جميع الأنشطة والمعاملات، ويهدف للتأكد من أن الأنشطة في البنك ما تخالف أحكام الشريعة الإسلامية. عندنا في البحرين البنوك الإسلامية ملزمة بتوفير 4 أجهزة تخدم الرقابة الشرعية. أولاً هيئة الرقابة الشرعية، وهو جهاز مستقل يتشكل من مجموعة من الفقهاء المتخصصين في فقه المعاملات المالية الإسلامية، وتكون وظيفتهم توجيه نشاطات البنك ومراقبته والإشراف عليه للتأكد من التزام البنك بأحكام ومبادئ الشريعة الإسلامية. وهؤلاء يعينون من الجمعية العمومية للبنك، والهيئة الشرعية تصدر تقرير سنوي عن التزام البنك، وتكون قراراتها وفتاواها ملزمة لإدارة البنك الإسلامي. الجهاز الثاني هو جهاز التنسيق والتنفيذ الشرعي، وهو جهاز داخلي وظيفته فحص وتقييم مدى التزام البنك بأحكام الشريعة والتعليمات الصادرة من هيئة الرقابة الشرعية قبل لا تنفذ المعاملات. الجهاز الثالث هو جهاز التدقيق الشرعي الداخلي، هو جهاز وظيفته فحص وتقييم التزام البنك بأحكام الشريعة مع تعليمات الهيئة الشرعية بعد تنفيذ المعاملات. الجهاز الرابع والأخير هو جهاز التدقيق الشرعي الخارجي، وهو جهاز مستحدث وظيفته تقييم وجود إجراءات الرقابة المطلوبة وفعاليتها في التنفيذ من قبل إدارة البنك، وذلك بهدف تحقيق الالتزام الشرعي. يظن البعض أن ما في هناك مرجعية شرعية للبنوك الإسلامية سوى ما تقرره الهيئة الشرعية للبنك، لكن هذا غير صحيح. هناك مرجعية شرعية معتبرة للبنوك الإسلامية تتمثل في المعايير الشرعية الصادرة عن هيئة المحاسبة والمراجعة للمؤسسات المالية الإسلامية اللي هي الأووفي، وأيضا القرارات والفتاوى الصادرة من هيئة الرقابة الشرعية التابعة لبنك البحرين المركزي، وأيضا القرارات والفتاوى الصادرة من الهيئة الشرعية للبنك نفسه تعتبر مرجعية شرعية للبنك. الهيئة الشرعية في البنوك الإسلامية لازم تبحث عن الحكم الشرعي للموضوع المستفسر عنه، وأول ما تستند إليه في إطلاق الأحكام أو إصدار الفتاوى ما جاء في القرآن الكريم كنص صريح الدلالة، وما جاء في السنة الثابتة عن النبي صلى الله عليه وسلم الصريحة الدلالة، أو ما وقع عليه الإجماع إجماع الفقهاء، أو ما ثبت بالقياس، أو ما ترجح من الأدلة المختلف فيها، وتستعين بما قرره الفقهاء في شتى المذاهب الفقهية المعتبرة. وما يجوز للهيئة الشرعية أنها تفتي بمقتضى الرأي المجرد عن الاستدلال، أو ما يخالف النصوص العامة الصحيحة القطعية، أو ما يعارض الإجماع الثابت أو القواعد الكلية. وعند الاختلاف في الآراء تختار الهيئة ما تراه يحقق المصلحة للبنك أو للزباين. أما إذا ما كان في الموضوع حكم شرعي سابق للفقهاء المعتبرين فممكن أن تفتي الهيئة باجتهادها الشخصي. يعطيكم العافية، ونشوفكم إن شاء الله في الحلقة الجاية.